أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحسن شعباني ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. سبحان الله. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. الله شعباني ما شاء الله. سبحان أحسن شيخ عيدي. هل أتاك حديث الجنود. الله. أحسن فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب. والله من ورائهم محيط. سبحان الله. بل هو قرآن مجيد الله. في لوح محفوظ. أحسن عيدي. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله. كذا أحسنت عيدي ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. ما لهذا الجمال يا شيخ عيدي. لا إله إلا الله والله
الله ما شاء الله. لا الله ما شاء الله. والله أكبر. والله أكبر. لا قبولیت کی گھڑی میں عبادت کی نیت سے سبحان اللہ. اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اللہ اللہ. بسم اللہ اللهم زد فزد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره
بسم الله الرحمن الرحيم فاتحة يا شيخ فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين एक गैरनी आवाज है कि मौसीकी और आज मजमा सुन के ने और दिल के अंदर टटोल के तक नो कि मौसीकी के बाद रूह नहीं विदा हो सकनी रूह नहीं विदा अल्लाह ने कुरान है और असीस हाँ जी मजमा हाथ न मिलावे सारे हजरात तशरीफ रखो मौलाना उबैदुर रहमान साहब की दरखास्त दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला